لو كانت تنشد فيا من جبل الغربي يا عزيز علي. توكل. اقوى تحية لاهل المرازيق ومنورين على المشوار، كيف الجمهور كلهم. بنقول سلامي على اهل المرازيق، على تريسا وفرسانهم جمليه، سلام حب بالمليون والف تحية. سلامي سلام بوادي، سلام عدد حجرات الجبل والوادي، سلام بعت اخوكم صلاح القاضي على اهل الوطن فيا فيا، وعلى منو غايب ومنو يسمع فيا. سلامي على اهل المرازيق، على تريسا وفرسانهم جمليه، سلام حب بالمليون والف تحية، واقوى تحية لكل كتيب عائلة المرازيق. الله يرحمه. والاهل المرازيق فرسان نفخر بيهم، فراسيل وصول الشجاعة عليهم. تريسهم رجاله قليل منو تدير العيب والبطالة، في وين جدي الريم حتى رحاله عرب يسكنوا غوافير بنزاليهم، في وين سوق الدعاكه قبال الخيل والمنحس منسوب راهو ليهم، ونفخر بيهم فراسيل وصول الشجاعة ليهم. واقوى تحية لكل المرازيق. الله اكبر، يرحم والديك، صح لسانك.